مبروك الجيش الملكي، من بعد 4-0 في الجزائر ها هي 5-0 في تونس. ولكن اللذة والطعم ديال داك الفوز في الجزائر ماشي بحال تونس، حيث ما يمكنش نساو. oui ايه 4-0. علاش؟ حيت شي ناس دخلوا بالاعلام ديالهم، داروا بزاف ديال الخروقات، هادشي اللي نقدروا نقولوا. ما داروش ال drapeau، نزلوا ال drapeau ديال المغرب، وفي الاخر 4-0. دابا في تونس الجيش الملكي، سيدات الجيش الملكي غلبوا ب5-0، 5-0. واقيلا شنقول لك، بقى فيهم الحال دابا البنات ديال تونس، حيت لعبوا مع جمعية سوسة، بقى فيهم الحال. دابا مشاو كيتشكاو البنات ديال أقبو.